عليكم. اليوم عندنا وصفة تاع بوراك poulet haché و cheddar مقرمشة مفرمجة بنينة كيما يحب الخاطر، من أبن les farces اللي راح تخدموا بيهم البوراك تاعكم. جبت البصلة قطعتها هكا كاريات وحطيتها تتقلى مع شوية تاع زيت. جبت ال poulet haché، sinon جيبوه صدر عادي ورحيوه نتوما في الدار. خليته تقلى شوية، بعدا درت له الملح، درت له معدنوس وشوية تاع les fromages. انا لهنا درت 3 حبات ودرت les épices de poulet ولا تاع الشاورما. حطيته غلا شوية قسم ذاب ال fromage ومن بعد زدت له fromage râpé، وهكا la farce تاعي راهي واجدة. درت شوية تاع بطاطا مغليه هرستها ودرت لها غير الملح، هذا ما كان، خليتها simple. بعد حطيت morceau تاع شيدار وزدت عليه la farce تاعي من الفوق وطويت البوراكات تاعي عادي كيما مالفين نسكرو البوراك normal. كملت كامل الحبات كيما هكا، حطيت زيت سخن وطيبتهم. سيو ديروا حاجة شوية غامقه باش طيب لكم البوراكه تاعكم bien، ما يبقاوش فيها الجوانب بويض، وباش تخرج لكم مقرمشه bien زيد ديروها على نار متوسطه، ما تتحرق لكمش وتبقى لداخل طرية ولا العكس. وهكا la recette تاعنا راهي واجدة، نتمنى تكون عجبتكم. شوفوا الله يبارك كيف جالي فروماج ذايب وبنينه ما شاء الله، والديول تاعنا يبقاو مقرمشين لانه la farce ماهيش مشمخه بزاف. نحطو معاها شوية قارص. بصحتكم، ان شاء الله تسيوها وتعجبكم، وسلام.